سليم ما أنا متوقع جايتي، كتير رح يتفاجأ لما يشوفنا داخلين مع بعض. خلينا نعمل له إياها مفاجأة. أنت شكلك مالك مرتاحة للموعد اللي حددناه مشان زواجنا. لا بزعل منك، شو هالحكي؟ ما بعرف، حسيتك ما انبسطتي كتير لما قلنا لك، وكأنك مو مهتمة بموضوع زواجنا. أنت غلطانة حبيبتي، لا تفهميني غلط. صار لك زمان ما ضحكتي، إذا كان السبب هو علاقتي بابنك سليم لأننا رح نتزوج، قولي لي من هلأ، ما بدي مشاكل بالمستقبل. بالعكس بنتي، أنا مبسوطة فيكي مرام، بس أنا ما بعرف ليش أخدي عني هيك فكرة، أنا كتير بحبك. معناتها أنت مزعوجة من ابنك سليم، ما هيك؟ لا ماني مزعوجة منه أبداً بنتي. معقولة أنا أزعل من ابني لأنه بده يتزوج؟ من وين جايبة هالأفكار؟ ما بعرف، شو بدي قلك ما بعرف. كل القصة أنه أنا تعبانة شوي، أي إنسان بمر بأوقات بحس حاله ضايج. أنا سعادتي من سعادتكم يا بنتي، أنتي لازم تعرفي أنه أنا كتير بحبك. مرام آسفة لأنه أعطيت هالانطباع. صباح الخير. كيفك حبيبتي؟ مرام حبيت تفاجئك سليم. شو هالمفاجأة الحلوة؟ وينو أبوك؟ بمكتبه؟ راح على غرفة الاجتماعات عم يستناك. هاي القوائم فيها كتير خربطة، عيديهم مرة تانية. حاضر. ناطرينك بغرفة الاجتماعات بلقيس خانوم. بدي هالقوائم قبل الظهر. تأمر. أهلين ست إيسان. أهلين، شو أخبارك بلقيس؟ منيحة شكرا. صباح الخير. أهلين مرت عمو. ماني فاضي أبدا، رح أوقع هالوراق وامشي فورا. رح أستنى برا. خليك يا عادي. رح سلم على خالك منير وبتفتل برا شوي. طيب. ألو، أنا ناطر اتصالك من الصبح. من فضلك منير بيك بمكتبه؟ تفضلي فوتي هلأ بيجي. بدي صور هوياتكم، هويتك وهوية جوزك، ولازم دفتر العيلة كمان. أنا ناطركم، حاولوا إنكم ما تتأخروا. ها منير بيك؟ ماشي، رح جيب كل الأوراق المطلوبة معي. وفاطمة؟ فاطمة إلها حصة معكم؟ متأكدة؟ أنا خايف تعملنا شي مشكلة بعدين. لا تخاف، ما رح يصير أي شي، أصلاً المزرعة باسمي والبيت باسم لمعي، وأخت جوزي ما إلها حصة غير بالأرض. معناتها اليوم ما رح تنحل قصة الأرض معنا. ماشي، هلأ اترك شغلة الأرض لبعدين، أصلاً كل هالبيعة ما طالعة من خاطرنا منوب، بعدين نحن منشوف قصة الأرض. ماشي، منبيع البيت والمزرعة هلأ، بلكي بالمستقبل بتعمل لحدا منكم وكالة بالأرض، أو بجوز تتنازل عنا لأخو ولا معي، ساعتها فينا نبيعها. أنا هلأ رايح على المحكمة، بتعرفي تجي لهنيك لحالك؟ بسأل عنها وبلاقيها منير بيك، لا تخاف علي. يلا نقلني العنوان. ماشي، حاولي ما تتأخري، ما معي وقت كتير. ها ماشي، يلا بشوفك هنيك.